رحمة تخي جونتي الحشومية. الو شكون معاك؟ ناري شكون معاني اليوم الوليدات؟ ناري شكون ناري شكون بزاف وين نسولو فيك اصاحبي وين نسولو فيك اليوم اولويز فينيش اليوم وين معلم انا تاو في لي كومونتير وين خويا تبدلات اولويز فينيش ويد سويت فواك واش ولات ما عاودتش ليك لا ولكن بدلتها غير حرف واحد ولات اولويز فينيش ويد سوات ناري سويت زعما العرق زعما السبور فهمتي زعما راك في الخط فهمتي زعما راك جاي فهمتي ولكن ما كنعطيوش كلشي فهمتي انا طيحك كتسولش فوق اصاحبي واش ناقص اسمح لي والله علي راك عارف دابا مع الكورونا كونفينمون عارف الوليدات الكوك الوليدات وليدات معايا مساكن تا في كونفينمون راك عارف لازم تا هو ما كراش فهمتيني راه ما كراش يخرج يدير مايو يهوم في البحر ونمشي ويدوز حتى البراجات بحال ما كاين والو ما كراش ولكن ما غنصبر واحد شويه نصبر والله الا قلت خويا عادي الكبير انا معايا عندي وليدات عادي ما كيعرفوش معنا في الفلوق عادي يسو خويا دم ماشي خويا دم ضعف الدم هو عادي مرحبا بك معنا في الفلوق ملي كتدخل كترخى ياك كيولي عرفتي حيت عارفك ما درتي لا دوموند الا وغنستافدو معاك داكشي اللي كاين الله يحفظك زعما ماشيش خاوي لا ما كنجيش انا خاوي ديما ملي كنجي كتجيب معايا شي حاجه دونك دابا قبل ما نسولك انا السؤال قول لي القضيه كي دايره بنتي لي سبور في لي ستوري الاسبانيول شنو فوتي وليدات كنا درنا لايف مع علي هذه تقريبا شي 2 سيمانات ولا اكثر كان كيتعلم الاسبانيول هاي لا بروميس لي لا بروميس اللي كان دار لنا هو اننا نبداو معنا في الاسبانيول في لا فان دو كونفينمون. ثاني حاجه السبور المسائل الماكله اولويز فينيش ذا سويت ولات اولويز فينيش ذا سويت سي تري بون شوز سي تري بون شوز كندخلوا في الهيمتي فهمتي دوي معانا قول لي يا خويا قول لي شنو خصك حبيبي قول لي كيف دايره القضيه اش كدير لا كلشي مزيان الحمد لله لا فيغيتي كلشي مزيان الحمد لله حنا غاديين نتمناو على الله كلشي يدوز مزيان الحمد لله وجيتك بواحد الكتاب غيعجبك جيتك واحد الكتاب جديد غيعجبك وغيعجب الوليدات سميتو واحد الكتاب لو سوكري ولو سوكري ما خصناش نقراو سي سوكري ولكن هذيك هي اللعيبه فيه حنا دابا بيناتنا ما نعطيوش فهمتي انا وياك الوليدات لا انا وياك الوليدات بيناتنا فهمتي ما يخرجش من فهمتي ولا لا كيدير هذا الكتاب الوغ هذا سي فريمون ان سوكري هذا سي يا ميم ان روبورتاج سور سو ليف قال لنا سي مكاوي اكزاكتومون هذا سي ان روبورتاج كاين لو روبورتاج ديالو سور يوتيوب الا بغاو الدراري يشوفوه سي ان ليفر كي انكرويابل باسكو ان فيت كيقول لك بان tout ce que tu veux داكشي كامل اللي بغيتي il peut être réalisé il suffit d'y croire داكشي اللي كتقول انت داكشي اللي كنقول انا هذا مكتوب لا بوزيتيفيتي صافي دير هذا كيخليك ديما تكون بوزيتيف هاد الكلمه كتعجبني هاد الكلمه ديال لا بوزيتيفيتي في هذا الكتاب غنسالي عرفتي كيفاش تجرني لهاد الكتاب لا بوزيتيفيتي غنسالي غنجيبو لك هذا سي ان ليفر اللي كيقول لك اي حاجه خممتي فيها اي حاجه بغيتيها اي حاجه تو لا سونتي الا وتقدر تحقق داكشي علاش غدا بغيت نخرج بالبل على اللعيبه سي بوسيبل لا شوف هو كيقول لك ماشي غدا ماشي من بعد غدا ولكن يفو لافوار dans la tête اي حاجه بغيتيها فراس كتقاد ونعطيكم تي تاستوس دابا هاد القضيه ديال في داكشي ديالها كلشي كيجي كلشي اي حاجه بغيتيها كتجيك شي كلشي غير خمم شوف شي 600 دابا في الخفاء شي 600 نبلبلو على الوليدات الخفاء غتدخل المسائل ديك الساعه كتلقى تويشيه واش لو سكريني عندك لا سوكري داكشي واعي سي اون لوا سا سابيل لا لوا د لاتراكسيون
لا لوا د لاتراكسيون سمعت بها، مي الصراحه غنقرا عليها. قول لنا جلوبالمون شنو خصك تدير في دماغك باش يولي هادشي يتحقق. جلوبالمون بلا ما نقراو لو ليفر. لا احنا بلا ما نقراو لو ليفر، انا غنقول لك غير سكي فو ان فيت سي كو ما خاش لي بونسي نيجاتيف يدوزو من راسك. وحنا كنعرفوا بان لومان ولا بدا غيدوزو من راسو دي تروك نيجاتيف، ولكن الاساس هي انت كيكون عندك باغ اكزومبل واحد لا ليست ديال واحد لي زيفينمون اللي انت فرحوك. باغ اكزومبل زاد عندك ولد فرحتي، درتي عرس فرحتي، قريتي كتاب عجبك الحال، سافرتي عجبك الحال. هاد لا ليست كتكون في واحد لابارتي ديال دماغك، سا سابيل دوك لي شوز اللي فرحوك انت في حياتك. وقت ما كتجيك في البال اون بونسي نيجاتيف ولا كتحس براسك مزير ولا شي حاجه ما كتعجبكش، كتخمم في داكشي بوزيتيف، ديك لا ليست اللي انت حطيتي، باش ما كتخليش ديك لا بونسي نيجاتيف تغلب لك على لي بونسي بوزيتيف. ولكن بلوز امبورطون سي كو دابا حيت دي فوا ملي كيطراو لنا شي حوايج خايبين، كيفاش في هذاك لو مومون هذاك الشيء اللي قلت لك، سا سي ان ترافاي زوين الوغ كنت كلشي مضايق فيك خايب. انت داك الشيء الزوين كتكون موجدو، كتكون ديما عندك في بالك باش انت تو تابيتو لدوك لي بونسي كيكونوا بوزيتيف، كتولي مولفهم. بحالك انت كيف ما كدير، بحالي انا كيف ما كندير، كيكون الواحد موجد دوك لي بونسي بوزيتيف ديالو. غير كتبان لك شي حاجه ماشي هذيك كتبدا تخمم البحر عادي صافي كتولي صافي. هذا خلي دو كوتي غنقرا. كاين روبورتاج سور يوتيوب سميتو دو سيكريت. هادشي كيدخل فيه لو كوتي ريليجيو، داكشي ديال المكتاب ما مكتابش باسكو اكزاكتومون انا كيف اللوا اللي تحطات وصافي. لا هي سي اون لوا ياك، سي دو لا سيونس اوسي، mais c'est un truc que toutes les religions ont utilisé. غير هو انا سكو جو كومبار سي باغ اكزومبل هما في الكتاب ملي كيقول لك لونيفير فا تو دوني، حنا بالايمان ديالنا الله كنقولوا الله غيعطينا. سي وي والله الله كيقول لك وان شكرتم لازيدنكم. شحال ما شكرتي شحال ما كيزيدك. سي وي فهمتي؟ دونك انت لا شاك عادي، وان شكرتم لازيدنكم، سي يا با دو ياك ولا لا؟ وفين تعاود ليا وإن كفرتم فإن عذابي لشديد. كاينه انت قديتيها بروميير بارتي زوينه، ولكن علاش عذابي لشديد. بوزيتيفيتي ما كنوصلش انا لان كفرتم، كنبقى انا ديما في. فهمتك فهمتي ولا لا؟ فهمتك. الوغ عليك لو سبور، كومون سا سباس لو سبور؟ La vérité, très très bien, alhamdoulilah, je fais que du cardio, 1h30 à 2h par jour. كتقسمها ولا في دقه واحده؟ لا كنديرها في دقه واحده، كندير 1h30 في لو تابي، ولكن فيتيس ريدويت. انت راك عارف المشكل اللي عندي ديال الركبه، دونك كنمشي بشويه الحمد لله. سميت الجنوب بالدارجه الركبه ولا لاحظت دوبا عرفتي المشكله طا عندي مشكل في الترادكتور ديال التليفون. دابا مع الاسبانيول كنبغي نكتب شي حاجه ونبغي نقولها بالاوديو، ما كيقبلوهاش ليا. على كيقولوا مره الاسبانيول كوريو يا توريني ما كدوش. دونك انت امبوسيبل تقول فوالا يا حاولوا معايا تعاون. انا جربت معاك شحال من مره، جرب قلنا دابا علي في هذا اللايف وانت اش كتعاود؟ بون علي ملي كنا صغار ابارامون تزاديت حيت بيناتنا 4 سنين كان كيدوي بغا وبسا. دابا ان بو ميو السا كاينه. لا ما بقاتش السا. كان كنقول سامسون شي واحد كيدوي بغا وبسا. سامسون شي عندك التليفون عندي سامسونج. علاش منين شريتيه اخويا؟ شوف الحمد لله الاسبانيول ديما الاسبانيول اخويا عليك، فهمتيني؟ ترى واخا كبير يا خويا نعطيك لي كونساي. عارف اللي كاين. شوف لي كونساي كيتخادو من عند كلشي. انا خويا كبير واش عارف اسمعني. لا ما كاين داكشي. شوف لي كونساي كيتخادو من عند كلشي. شتي يقدر يكون شي واحد يكون نيفو ديالو يقدر يكون ما قاريش ويعلمك شحال من حاجه. واش تنقول واحد القضيه؟
شي دوك الناس اللي ما قارينش هما اللي كتعلم منهم مزيان. عرفتي علاش؟ حيت ما كيكونش قرا الحاجه، كتكون حاجه اني عنده في قلبه. ولكن ما يعطينيش لي كونسي انا. لا يعطيك يعطيك عالي خاص- حنا واصلين اوريدي فهمتي. لا حتى شي واحد ما واصلها، خصك تكون انت قابل باش فهمتي. مدوز داكشي اللي مدوز انايا ماشي شي واحد يجيب لي فهمتي تخيبر عليا. طيحتي سنانك ياك، طيحتي سنانك بلا. اجي اش بالك في هاد لا نوفيل لوا تاع لي ماسك فراسك ولا لا في خباري اللي خرج سون لي ماسك اموند ولا سا بو الي بلو لوان الله يسر. سي بيان مي بون عرفتي هاد لو سوجي ديال الكورونا سي ان تروك اللي ما مفهومش. شفتي لا سويد لو بيي كي نو فو با ادوبتي لو كونفينمون. قبيله نمشي نشوف قالوا لي لا ما عندكش الورقه. لا شفتي لا سويد لو بيي كي نو فو با ادوبتي دو كونفينمون. عرفتي علاش؟ باسكو ils vont dans une stratégie ديال مرض وما تعاودش تمرض. voilà sauf que apparemment le corona il peut te prendre une deuxième fois فهمتي. mais le problème ديال هادشي c'est que هما ils ont une stratégie ديال خلي يطلق اللعب الناس غتمرض الناس غتموت ولكن ça va jamais s'aggraver au point que كلشي يمرض كلشي يموت. tu vois ce que je veux dire. mais est-ce que tu penses que غيرجعوا على لا في ديالهم وغيوصلوا للكونفينمون؟ obligé انا je suis sûr et certain parce que c'est un gros risque. شوف في الاول لا ميم شوز شحال من بلاد كان باغي يدير لا ميم شوز راه يوكي في يونايتد كينغدوم سيتي لا ميم شوز. عارفين لو دونجي كاين عارفين الناس كتخرج عارفين اي لحظه المطارات محلولين لي فرونتيير. صباك لا رين اليزابيث هضرات البارح في راسي مي جي با في سون ديسكور pour la quatrième fois imagine en 68 ans de reine quatrième fois غتهضر la quatrième fois اللي غتهضر مع الشعب. ça veut dire que les choses il faut prendre les choses au premier degré فهمتي. c'est bien sûr c'est pas c'est une étape de l'histoire de l'humanité. شحال شنو الصاد هاد لا بانديمي والعالم وقف العالم وقف الصاد العالم وقف ما كيعرف لا بريزيدون ولا ملوك ولا سيستيم دو سونتي ما كيعرف حتى شي حاجه هذا الفيروس. هادشي اللي ضاينا عليه لا ديرنيير فوا. mais ان شاء الله ما بقاش بزاف. je sens que les choses sont encore un peu soi-disant je sais pas ماشي grave mais مازال شويه قويصح داكشي. مي غادي اون بيريود فين غيبدا. مي انا جو بونس كو سي ان بوين بوزيتيف بور لا بلوبار ديال الناس حيت الاكثريه اللي كنهضر معاهم ومنهم انا لا فيغيتي بدلت شحال من حاجه من لا من لي بونسي ديالي لا من شنو كنت باغي ندير شنو وليت باغي ندير شحال من حاجه. وبزاف ديال الناس كنهضر معاهم حتى هما فهمتي ملي كتجلس مع راسك كتلقى واحد الوقت لراسك كتبدا تسائل دي كيسيون كتبدا تجاوب عليهم. دونك لا بلوبار ديال الناس اللي كنهضر معاهم لقيتهم شوف علي خداو لو كوتي بوزيتيف. انا ابخي سا ديبون دي بيرسون. انا عارف انت كي داير فهمتي خويا الكبير عشنا اونصوم. انا tu as toujours su que j'ai besoin des moments seuls فهمتيني. لا عليك في حياتي انا شو بيرسون كوم سا j'ai pas besoin d'être entouré. قد يكون حدايا عشيري واحد يكونوا 10 ما عنديش مشكل. قد نكون بوحدي ما عنديش مشكل. دونك جو كخوا كو هاد الكونفينمون خلانا نعرفوا راسنا بلوس كوت شوز فهمتي. كتجلس مع راسك كتبدا تفكر كتشوف راسك واش كابابل تصبر سيتاجير في هاد لا سيتوياسيون واش كابابل زعما دير شي حوايج سون كو شي واحد يعاونك طيب. كتولي كتفنن كتعطيك ميم لا كرياتيفيتي بعض المرات ما كتلقى ما دير اوبليجي دير شي حاجه فهمتي. الناس خاصك كتبقى تخربق في التلفازه تلقى شي اوبسيون ما عمرك عرفتيها انت. Exactement. Si tu veux vraiment développer un truc. Un seul truc اللي صعيب شويه c'est que صعيب تعلم باسكو كنقول الناس دي فوا تعلموا دي تريك مي بحال دابا انت الاسبانيول فهمتي سي موتيفون في الاول ولكن باش تكمل تبقى في نفس البلاصه تقرا سي تري دور سي كومبليكي فهمتي. خصك فريمون تورغانيزي ان بلان. نتفق معاك غير شوف ملي كتبغي تري تري موتيفي فهمتي. واخا كتكون موتيفي اسمح لي قطعتك في هذه القضيه واخا كتكون انت خويا الكبير كبير ولكن كنهضر فهمتي. لا القضيه مهمه ملي كتبغي تعلم شي حاجه ولا كتبغي تستافد في شي حاجه ولا كتبغي تحفظ شي حاجه ما كتجيش وكتقول انا غنحفظ كل شيء. كيخصك تقسمها اون ايطاب. Ça veut dire que انا ملي جيت نحفظ الاسبانيول حطيت شنو بغيت نحفظ في الاسبانيول شنو بغيت نعرف وكنبدا نقسمها. كنقول انا اليوم غندير هاد لابارتي غدا غندير هاد لابارتي 3 جور غندير هاد لابارتي. علاش؟ باش حتى لا موتيفاسيون كتبقى. مي ملي كتجي كتحط الكتاب كامل كتبدا تقرا فيه واحد الوقيته كتمل. سي لورغانيزاسيون داكشي قلت لك خصنا لورغانيزاسيون مي ça reste pas suffisant. خص تكون ديغيغ واحد لا فولونتي خياليه. Exactement. شوف ملي كتقول حاجه par rapport aux langues
بالنسبه لي ابخي انت راك كتعرف. المهم بالنسبه لي لي لونغ سورتو ليسبانيول ماشي بحال هادشي اللي غتقرا سي تري بيان سي اكسيلون، ولكن ابخي فوق براتيكي. خصك يكون عندك واحد لافي دو كوتي اللي ديما كدوي بهذاك لا لونغ، سيتادير سوا مزوج بون بيرسون اللي كدوي غير هذيك الاسبانيول، سوا عندك صحابك ولا مونطوراج اللي كيدوي بهاد لا لونغ، اي سورتو تعيش في بلاصه اللي كيدوي في هاد لا لونغ، فهمتي؟ متفق معك. فهمت. باسكو انا لونغلي نعقل على راسي ملي كنت كنبدا لونغلي شحال هادي، فهمتي؟ ما جيتي با تري بون، فهمتي؟ حتى دابا شوي با تري بون، مي لو بلوز امبورطون في لا لونغ سي دو بارلي، غير تتفاهم. حيت شحال من واحد كيمشي باش كيبدا لا لاكسون، دابا شحال من واحد ما كيبغيش بالونغلي خايف على لاكسون، فهمتي؟ لا انا ما نصورش انا لاكسون، انا جالي دون دي بيي كيدوي معاك بالونغلي والله ما تفهم، ولكن المهم ملي كدوي معاه كيفهمك وتبدا تعلم لاكسون ديالو. واحد ما يخاف. شوف باسكو انت اجوردي عالي، شوف باغ نعطيك اكزومبل كونكري. انت اجوردي الحمد لله tu fais les meilleurs mariages au Maroc qui ne serait زعما même في l'Afrique peut-être que tu فهمتي tu fais les meilleurs mariages en gros. Aujourd'hui اليوم لا كولتور ماروكان elle est acceptée partout dans le monde. كلشي كيموت على لا كولتور ماروكان، العلاش ديالنا، الماكله ديالنا، كلشي لا كولتور ديالنا، ليستوار ديالنا، كلشي كيموت على ليستوار. نتايا عندك اون اوكازيون اليوم انك درتي عرس مغربي، جاو دي زانفيتي اسبانيول. اكزاكتومون. ديجا دي زانفيتي اسبانيول، قصرتي معاهم، ضحكتي معاهم، دخلتي في هذاك لو مومون. ما بقاش تقول لي نكونجوغي بهذه الطريقه. ديك الساعه tu dois parler. اكزاكتومون سي سا. تفواغي tu peux pas bien parler mais c'est pas un problème. المهم كتفاهموا. هذوك الناس غير في هذاك لونتوراج ils se sont peut-être très à l'aise. Pourquoi pas بحال اللي طرا لك plusieurs fois tu as fait des mariages en Tunisie في الجزائر، درتي mariage à travers le monde كامل، يقولوا لك حنايا on aime la culture marocaine, on va faire une fête marocaine. واش تقدر تكلم فينا؟ je trouve que la langue elle joue fait le rôle. لا elle est très tough. شوف شتي une langue elle est très importante ماشي غير في الخدمه ديالي ولا في الخدمه ديالك ولا في انا pour moi les langues c'est des trucs اللي غتحتاجهم. Et c'est toujours un plus. C'est toujours un plus, n'importe quelle langue. Et surtout les langues qui sont parlées à travers le monde. Quand j'ai fait l'Amérique du Sud. Ouais. Tous les pays qu'on a fait 7 pays, les pays qui adorent en espagnol. Ouais. Le seul pays en Amérique du Sud qui adore le portugais, c'est le Brésil. Ouais, exactement. Donc les langues ils sont on regarde. Mais Cuba كانوا كيدويو بالدارجه. الدارجه ديالها. Exactement. كانوا كيعربوا معنا واحد شويه. Tu sais, il y a apparemment des recherches qui disent que l'espagnol, ça va être la langue la plus parlée dans le futur, beaucoup plus que l'anglais. Je dirais plutôt le chinois. لا انا نعطيك الاسبانيول. خليها عندك هادي، قرا عليها لو سكر، عطيتيني لو سكر. خلي عندك الشينوا. الشينوا شوف عندي واحد القضيه، بلاتي عندي واحد القضيه زوينه. انا بديت في الاسبانيول وبدا انت في الشينويه. وانا كندوي بالشينويه. يلا خاصك راه ولكن المشكل دابا انا